ده سيدها البطل بتاع فيلمنا، اما ده فبيكون اشاريا. وفيلمنا بيبدأ في غابات سيدها فنام، وبيكون فيها قريتين وواحدة اسمها درمستلي واللي انتشر فيها اعمال السرقة، والعصابات بتستغل الناس وبتعاملهم زي العبيد، لا وكمان بيمارسوا الفحشاء مع نسائهم. اما قرية غتامة فكانت بعيدة عن المشاكل وعندها مبادئ في كل تعليمها، ودايما بياخدوا المراكب وبيوصلوا لقرية درمستلي وبيروحوا يعالجوا الناس من الامراض كل اسبوع. ومن ناحية تانية الكاهن بيقول ان سكان غتامة هم اللي بنوا المعبد، وساعتها بيعدي بسافة وبيسمع كل كلامه، وبنعرف انه زعيم القرية ظالم وبيقول للكاهن لو اتكلمت عن سكان غتامة هموتك. ولما بيسيب المكان ويمشي بيلاقي الشرطة قدامه وعايزة تقبض عليه بسبب اعمال السرقة والقتل، ووقتها بيكونوا ماشيين مع بعض ورجالته بيموتوا الضباط واحد واحد وبيخلصوا عليهم في قلب المعبد، وبسافة بينتقم من قائدهم علشان فكر يقبض عليه، وبيؤمر رجالته يعرفوا مين اللي بلغ عنه. وتاني يوم اهل القرية بيشوفوا جثث الاربع ضباط مرمية في النهر، وبيروحوا يعرفوا فيدا اللي حصل، فبيحاول يطمنهم بانه هيجي يوم والظلم هينتهي. ووقتها بيظهر قدامنا اشاريا وبيوصل لقرية درمستلي، وهناك بيشوف طلاب جامعة سيدها بيضايقوا البنات، وبيكون مستغرب حال القرية والجهل المنتشر. وبعدها بيقابل صاحبه وبيتفقوا انهم يشتغلوا نجارين علشان محدش يتعرف عليهم. ولما بيوصل فيدا واهل قريته للمكان بيلاقوا أبولو الدراع اليمين لبسافة واقف قدامهم، وبيكون شاكك ان واحد فيهم اللي بلغ الشرطة عن زعيمهم، فبيبدأ يضربهم وبيهددهم بالموت وبيحاول يخليهم يخافوا. وسكان القرية بيتفرجوا عليهم ومش قادرين يساعدوهم، وبيفضلوا يدعوا علشان يتخلصوا من الظلم. وأشاريا بيكون سامع كل كلامهم، ولما بيجي الليل بيروح للوقر اللي عايش فيه أبولو وبيلاقيه معدي من جنبه، وكمان بيقعد على الكرسي قدامه وبيفضل يتحرش بالبنت اللي موجودة في المكان. فبيقرر يكسر رجله وبيضربه، وبيمسك رجالته واحد واحد وبيتخلص منهم كلهم، ومحدش بيكون قادر عليه، وبيخليهم يندموا على كل حاجة عملوها، وبيهدد واحد منهم ما يقولش ان هو اللي عمل كده والا هيموته. وتاني يوم الناس بيلاقوا أبولو مصاب وسايح في دمه، ومع ذلك اهل قرية غتامة بيعالجوه بالرغم من كل اللي عملوا فيهم. ومن ناحية تانية ده اسمه راسور، وبيسأل الرؤساء ليه معلقين ملف الغابة، فبيقولوا له شوف لك شغلانة تانية بعد اللي حصل معاك انت ورجالتك من أشاريا في الماضي. فبيتضايق جدا وساعتها بيضربه وبيوعدهم هينتقم من أشاريا. وبعد فترة أهل القرية بيدوروا على بنت تايهة واسمها ديفا، لكن للأسف ما بيكونش ليها أي أثر، وبنلاقي طلاب جامعة سيدها خاطفينها. ولما بيدخلوا البيت علشان يغتصبوها ما بتكونش موجودة، وهي بتحاول تهرب منهم وتستخبى، لكن أشاريا بيظهر قدامها وبيقول لها ما تخافيش وعايز يطمنها. وساعتها بيشوف طلاب جامعة سيدها محاصرينهم، ووقتها بيفضل يضرب فيهم وبيندمهم على كل حاجة عملوها ومحدش بيكون قادر عليه، وبيخليهم واقفين قدامه بعد ما قدر يسيطر عليهم وبيعرفهم غلطهم. وتاني يوم بيلاقي الطفلة أمه زعلانة علشان مش معاها ناي، فبيروح يفتح شنطته وبيطلع الناي اللي جواها وبيديه لأمه علشان ما تزعلش وتكون فرحانة. وبعدها بنروح لمدرسة الموسيقى، ووقتها نيلا بتشوف أمه وبيكون معاها الناي وبتستغرب شكله جدا وبيطلع بتاع حبيبها، فبتاخد أبوها وبتروح لأشاريا وبتسأله جبت الناي منين، فبيقول لها خدته من سيدها، وبيبدأ يحكي لهم اللي حصل، وهي بتكون زعلانة وبتسيب المكان وتمشي. والكاهن بيقول لأشاريا في مهرجان بكرة، وبسافة عايز يقدم القربان بدل قبيلة غتامة وما بيكونش عارف يعمل ايه، وده بيخلي أشاريا يفكر في خطة ينفذها. وتاني يوم بيجي ميعاد المهرجان وبسافة بيكون هناك وبيعمل المراسم، لكن أشاريا بيقرر يعمي عينيه، وبعدها بيعوره في ايديه بسرعة، وهو بيفضل يدور مين اللي عمل كده. وأشاريا بيبص للكاهن وبيعرف ان هو السبب، وبعدها بيقول للناس بسافة مش هيكمل المراسم علشان ايديه ملطخة بالدم. واهل قرية غتامة هم اللي بيجروا العربيات وسط احتفالات كبيرة، وأشاريا بيحاول يساعدهم. ووقتها بسافة بيرجع البيت وبيكون متضايق، وبيأمر رجالته يوصلوا للي ضربه في أسرع وقت لأنه شاف عينيه، وبيكسر الصورة بتاعته في المكان. وساعتها رجالته بيفتشوا كل القرية ومفيش أي نتيجة. وبعدها بنلاقي أشاريا بيصلح الصورة وبسافة بيكون واقف وراه، لكن بيبعد عنه قبل ما بيشوف وشه وبيسيب المكان ويمشي. وبعد فترة بيوصل راسر ورجالته وبيقابل بسافة وبيقول له لازم استولي على الغابة بأي شكل، وبيحط خطة انهم يوقعوا قبيلة غتامة ودرمستلي في بعض. فبيبعت رجالته علشان يحطوا السم في العلاج اللي بيقدموه للقرية كل اسبوع، والناس بتجري
اولادها على المستشفى وحالتهم بتكون خطيرة جدا، والدكتور بيبلغهم ان العلاج فيه سم، والناس بتتضايق جدا وبيروحوا لقبيلة غتامة وبيبدأوا يضربوا فيهم وعايزين ينتقموا منهم على كل حاجة عملوها. وواحد من رجالة بسافة بيحاول يقتل فيدا وعايز يخلص عليه. ولما بيجي الليل بنشوف اشاريا بيعالج من السم، وبيقرر يروح لواحد من رجالة بسافة وبيحكي له كل اللي حصل وازاي نفذوا خطتهم. وبعدها اهل قرية غتامة بيفكروا يسيبوا بيوتهم علشان حياتهم في خطر، واحتمال بسافة وقرية درمستال يهجموا عليهم تاني ويقتلوهم. ووقتها بيلموا كل حاجة تخصهم وبيتخلوا عن كل ذكرياتهم واحلامهم في المكان. وبعدها بسافة بيعرف من رجالته انهم قبضوا على الناس اللي حطوا السم في الدواء، وبيمسكوا الراجل اللي ساعد اشاريا. ولما بيسألوه مين اللي عمل كده بيبدأ يحكي لهم عن واحد وصل القرية وهو المسؤول عن اللي حصل في المعبد وازاي كسر رجل أبولوة. ومن ناحية تانية اشاريا بيوقف اهل القرية وبيمنعهم انهم يمشوا، وبيتعهد طول ما هو عايش هيقدر يحميهم، لكن بيقولوا له شكلك غريب ما تعرفش الخطر اللي انت هتواجهه. ولما بيوصل رجالة بسافة للمكان بيفضل يضرب فيهم وبينتقم منهم واحد واحد ومحدش بيكون قادر عليه، وبيثبت لأهل القرية انه قادر يقف قصادهم ومستحيل حد هيقرب منهم. وهم فعلا بيقتنعوا وبيرجعوا تاني لبيوتهم من غير اي خوف. واشاريا بيروح لبيت بسافة وبيكون موجود قدامه وهو بيبصله وبيتأكد ان هو اللي ضربه في المعبد. وبسافة بيفضل يسأله ايه اللي جابك للقرية، فبيفهم من كلامه انه يعرف سيدها وبيكون خايف جدا ومش عارف يتصرف ازاي. وده بيخلينا نرجع للماضي وبنشوف اهل القرية في الغابة وبيلاقوا طفل صغير ولسه رضيع، وبيقرر ادانا ياخده ويربيه معاهم. ومع مرور الايام بيبدأ يكبر وبيعلموه كل مبادئهم. وبعد ما بتعدي السنين بنلاقي سيدها في المعبد وبيحتفلوا، لكن بيكتشفوا ان عقد الصنم مسروق وبيتفاجئوا جدا. وسيدها بياخد باله من الحرامية فبيقرر يجري وراهم لحد ما بيقدر يوصل لهم، وبيفضل يضرب فيهم وبينتقم منهم واحد واحد. وفي نهاية الامر بيرجع العقد من تاني وبيسامح الحرامي وعايز يغير طبعه. وبعدها بنعرف ان سيدها وبسافة عايشين في نفس القرية وبنلاقيهم بيلعبوا المصارعة وبيتحدوا بعض. وبسافة بيقول طول ما سيدها عايش محدش هيقدر يسيطر على القرية. وتاني يوم نيلا بتروح لسيدها وبنعرف انهم بيحبوا بعض، وساعتها بيقضوها رقص واغاني وكل واحد فيهم بيتعلق بالتاني. وبعد فترة بيوصل للقرية اخو راسور وبيقعد مع اهلها وبيطلب منهم يعملوا مشروع في الغابة ويفتحوا مصنع للتعدين، لكن بيعترضوا وبيرفضوا كل كلامه. واخو راسور بيهددهم علشان بيتحدوه، وساعتها سيدها بيقف قصاده وما بيكونش خايف من اي تهديد وبيخليه يسيب المكان ويمشي. وبعدها بسافة بيروح لاخو راسور وبيتفق معاه انه يساعده يستولي على الغابة مقابل يخليه زعيم لقبيلة درمستلي. ولما بيجي الليل بيبعتوا رجالتهم للقرية وبيسيطروا على قطعة الارض، لكن الصبح الناس بتتجمع وبيكتشفوا انهم مقتولين والجثث حواليهم في كل مكان. وبسافة مش عارف مين اللي عمل كده. وفي نفس الوقت سيدها بيقابل اخو راسور وبيقول له انا حذرتك بالذوق لكن انت مش بتسمع، وطول ما انا عايش مش هتقدر تستولي على الغابة. ومن ناحية تانية الكاهن بيقابل ادانا وبيعرفوا ان سيدها وبنته نيلا بيحبوا بعض وعايز يجوزهم، فبيقول له سيدها مش ابن القرية وممكن ابوه وامه يرجعوا في اي وقت وياخدوه، وبيطلب يخلي بنته تنساه. وبعدها بسافة واخو راسور بيتفقوا على انهم يهدوا المعبد، وبالشكل ده القرية هتنتهي للابد. وده بيخلي بسافة يروح لسيدها بسرعة وبيقول له اهل المدينة بيهدموا المعبد، وفعلا بيطلع يجري عليهم. واول ما بيوصل هناك بيلاقيهم عايزين يدمروا المكان، فبيبدأ يضرب فيهم وبيتخلص منهم واحد واحد ومحدش بيكون قادر عليه، وبيخليهم يندموا على كل حاجة بيعملوها. لكن بسافة بيوصل المكان وبيحاول يموت سيدها وهو ما بيكونش شايفه، وبنلاقيه مصاب جدا ومش قادر يقف. ووقتها بيمسك اخو راسور وبيقتله وبيدافع عن المعبد. وساعتها بيوصل مجموعة جنود علشان يساعدوا سيدها بسرعة وبياخدوه للغابة وبيحاولوا يعالجوه من الإصابة. ولما بيفوق بيسألهم انا فين، فبيقولوا له انت ابن قائدنا شنكار، وبيعرفوا ان ابوه كان قائد حركة الايد الحمراء، ولما اتحاصر من جماعة مسلحة سلمك لاشاريا علشان يحميك، وللاسف مات هو وامك في تبادل لاطلاق النار، واشاريا حطك في طريق اهل القرية علشان يربوك، وكان دايما بيراقبك وهو اللي وصل المعبد في اللحظة الاخيرة وانقذ حياتك. ولما بيجي الليل بيقابل اشاريا وبيشكره على كل حاجة عملها معاه، وساعتها بيبلغوا بانه هينضم معاهم في الحركة وهينفذ حلم ابوه. وفعلا بيكون واحد منهم وبيعلموه ازاي يستخدم السلاح
السلاح ويضرب النار، ودايما بيتخيل حبيبته نيلة موجودة قدامه، ومع الوقت بيتحول لقائد وبيشجع الجنود على المقاومة. وتاني يوم بيروحوا القرية وبيلاقوا الناس مصابة وفي حالة حزن كبير، وبيعرفوا ان اهل المدينة قطعوا الاشجار وخطفوا اولادهم وبيشغلوهم في المصنع بتاعهم، وهم مش عارفين يساعدوهم ازاي. ولما بنروح المصنع بنلاقي الاطفال عمالين بيشتغلوا، وسيدها واشاريا بيوصلوا لهم وبيكونوا متنكرين في زي ظباط، وبيستخدموا حيلة ذكية وبيبدأوا يموتوا كل رجالتهم واحد واحد وبيخلصوا عليهم بكل سهولة. ووقتها بيضربوا عليهم نار وبيقدروا انهم يقتلوهم، وسيدها بيحرر كل الاطفال من الظلم والعبودية وبيرجعهم لاهلهم تاني في القرية وبيكونوا فرحانين جدا. وتاني يوم راسور بيعرف من رجالته ان الشغل وقف في مصنع التعدين، وبعدها بيأمرهم يسيطروا على الغابة في اسرع وقت. وفعلا تاني يوم بيروحوا الغابة وبيدوروا على اشاريا والحركة بتاعته وبيحاولوا يحددوا مكانهم، لكن سيدها بيكون شايفهم وسامع كل كلامهم، وساعتها بيبدأ يموت فيهم واحد واحد ومحدش بيكون قادر عليه، وبينتقم منهم على كل حاجة عايزين يعملوها، وبيبان جدا انهم ضعفاء قدامه، لكن للأسف بيمسكوه من رقبته وبيسيطروا عليه. وساعتها بيوصل اشاريا وبيحميه، وهما الاتنين بيخلصوا عليهم وبيدافعوا عن نفسهم وبيدمروا كل الخطط بتاعتهم وبيحافظوا على الغابة. وساعتها سيدها بيتضرب بالنار وبينقذ حياة اشاريا، وبيكون سايح في دمه ومش قادر يقف على رجله. ولما بيحاولوا ياخدوه للقرية علشان يتعالج بيفضل يفتكر في حبيبته نيلة وفي الناس اللي اتربى معاهم من زمان، وبيمسك ايد اشاريا وبيوصيه على قريته. وللأسف ساعتها بيموت وبيطلع في الروح، واشاريا زعلان جدا عليه، وكلهم بيقفوا دقيقة حداد وبيهتفوا باسم الحرية. وبعدها بنرجع للوقت الحاضر واشاريا بيحكي للناس كل اللي حصل، وفي نفس الوقت راسور وبسافة بيخططوا انهم يقتلوا كل اهل القرية في المعبد علشان يسيطروا على الغابة كلها ويخلوا الشرطة تقبض على اشاريا. وفعلا بيروحوا للبيت بتاعه وبيقدروا انهم يمسكوه بيسيطروا عليه، وفي النهاية بيركبوه عربية الترحيلات. وبعدها رجالة بسافة وراسور بيدخلوا القرية علشان ينفذوا خطتهم وبيستعدوا ليها، وفي نفس الوقت اشاريا بيكون في العربية ورجالته بيهجموا على الشرطة وبيحرروه من ايديهم. ووقتها اهل القرية بيكونوا في المعبد ومتجمعين، واول ما رجالة بسافة بيوصلوا للمكان بيظهر اشاريا وبيبدأ يموت فيهم واحد واحد وبيتخلص منهم كلهم، ومحدش بيكون قادر عليه او يقف قصاده، وبيخليهم يندموا على كل حاجة عملوها. وساعتها بيمسك راسور وبيضربه، وفي نهاية الامر بيقدر يقتله. وبعدها بيروح لبسافة وبيخليه يدفع تمن الخيانة، وبياخده قدام اهل القرية وهو بيزحف، وبيقدر يشيله وبيطلع بيه على قمة المكان، وساعتها بيتخلص منه وبيموت. وفي الوقت ده بيتخيل ان صاحبه سيدها موجود قدامه بعد ما رجع حقه وحافظ على قريته. ومن هنا بيخلص فيلمنا. لو عجبك الفيديو دوس لايك واعمل اشتراك للقناة وفعل زر الجرس، واستنونا في فيلم جديد.